السلام عليكم، ان شاء الله يا رب كامل تكونوا بخير وانتم تشوفوا في الفيديو تاع اليوم. قبل ما نبداو ونصلوا ونسلموا على رسول الله عليه افضل الصلاة وازكى التسليم. الا هنا خواتاتي تحت طلبكم اكيد راني جبت لكم كيفاش غادي نحمصوا القطايف باش نخدموا بها الحلوى نتاعنا تاع العيد. انا خدمت بها هذه الحلوى يعني وتلقيت تساؤلات كيفاش حمصت القطايف. راني جبت لكم الطريقة سهلة ماهله يعني وخير من اللي نشروهم محمصين يجونا غاليين بزاف، يعني السومه نتاعهم شوية غالية. الا هنا نشرو غير هذه تاع سما دير حتى 20 mille، نشروها ونحمصوها لروحنا في الدار وتعطينا كمية كبيرة. شوفوا لهنا خواتاتي كاين زوج طرق، يا كي تشروها تجيبوها هكذا تفتوها مليح وتخلوها حتى تنشف، تعاودوا تزيدوا تكملوا تفتوها، ولا ديروها في ال congélateur كي تيبس تجبدوها وتكسروها، يعني تجيكم سهلة في التكسار نتاعها. فقط ما ديروهاش في ال hachoir، كي ديروها في ال hachoir غادي تترحي لكم كاع، سما ما تبقاش هكذاك مفتفته. فهمتوا خواتاتي؟ سما يا ديروها في ال congélateur يا تفتوها كيما هكا وتخلوها هكذا الهواء يضربها تنشف نهار كامل كاع، ومن بعد تعاودوا ترجعوا ليها تفتوها كيما راهي كيما هذه. شوفوا لهنا كيفاش راهي مفتة هذه ملي خدمت بها تاع الصابلي يعني وما ما حمصتهاش كاع، فهمتوا؟ الا هنا في مقلة تكون شوية ثقيلة نديرو كمية قليله من القطايف، ما نديرو لها لا زبدة لا زيت لا والو، نحطوها كيما هكا كيما الطمينه، فهمتوا؟ نقعدو نقلو فيها كيما نقلو الطمينه، نديرو كمية قليله والنار تكون ناقصه، النار تكون كيما هكا. شوفوا خواتاتي النار تكون ناقصه مليح، نقعدو نحركو فيها كيما هكا. نجيبو ملعقة تاع لوح لان راه مازال ما سخنتليش مليح، نجيب دروك مغرف تاع لوح ونولي نخلط فيها، يعني كاع ما نغفلوش عليها parce que خفيفة، غير تغفلي عليها غادي تنحرق لك. قعدي كيما هكا عندها غير تسخن المقله تولي تتقلب الخف، يعني لازم كيما هكا كاع ما نغفلوش عليها. دروك ليه ليه تولي تصفار، لازم نقلوها حتى تحصلوا على لون كيما اللي نشروها من برا. كما قلت لكم السعر تاع برا غالية، دير 60,000. والله ما شفت شحال فيها من غرام، هكذا بطه صغيرة دير 60,000، يعني شكاره كيما هكا غير صغيرة كيما تاع الشوربة ولا اقل منها ب60,000 خواتاتي. ثم نشرو هذه كما قلت لكم presque 20 mille، وحنا درنا يعني ونخدموا بها الحلوى نتاعنا، ما تجيش فرق بيناتهم. شوفوا حمصت هذيك الكمية الاولى وغادي نزيد دروك هذه الكمية الثانية. كما قلت لكم ما نكثروش في المقله، يعني نديروا كمية صغيرة باش ما تتحرقناش. شوفوا ما شاء الله، يعني ما تفرقيش بينها وبين تاع برا. خاصة نختاروا لهنا كي نبغوا نحمصوا القطايف نجيبوا هذيك الرقيقة، فهمتوا خواتاتي؟ هذيك اللي الشعيرات نتاعها تجي رقيقه بزاف. لهنا ثاني غادي نكمل نقلي لهنايا ولا نحمص الكمية الثانية، وراني قسمتها على 3، فهمتوا خواتاتي؟ يعني كمية قليله نبدا نحمص فيها كيما هكا، يعني تجي غاية سما نزينو بها الحلوى نتاعنا. كاين اللي جاوبتها يعني في التعليق كيفاش تحمصيها، mais من الاحسن كيما هكا كي ندير لكم فيديو باش كامل خواتاتي تستفادوا. شوفوا لهنا يعني ما شاء الله يجينا علامة، كما قلت لكم ما ديروا لها لا زبدة لا زيت، باه كي تزايد لكم وتحتفظوا بها ما غاديش تطلق لكم الريحة ولا، فهمتوا خواتاتي؟ تقعد محافظة على القرمشه نتاعها، يعني تقعد هايلة كيما هكا. نخلوها حتى تبرد مليح، كي تبرد نجيبو هكذا une boîte ونديروها فيها، كي تبغي تخدمي اجبدي كيما هكا. نجيبو علبة محكمة الغلق ونحتفظوا بها عادي تحت في الثلاجة، غادي تشد لنا مدة طويلة لأنه ما رانا دايرين فيها حتى إضافات، قليناها برك. نتمنى ان شاء الله خواتاتي تعجبكم هذه الطريقة ولا هذه التدبيرة، وما تنساوش ديروا لي j'aime على la vidéo وتشتركوا في القناة اللي ماشي مشتركة، هكذا باش يلحقكم كل ما هو جديد. واي حاجة بغيتوني نحطها لكم خواتاتي اكتبوا لي فقط في التعليقات، وتهلوا في رواحكم. سلام.